يعني حكينا على الأب، خلينا نتناول حاجة للأم. شي شعري عن الأم. أقول لك حاجة بحبها جدا اسمها بقول بفخر أنا ابن أمي. الله. تعالى أقول لك إيه؟ لو شفت حلو في دنيتي فالحلو كله بدعوتك، لو ليا طولة بال أعيش فعشان أنور ضحكتك، والله ولا تسوى الحياة لو هصحى يوم ما انتيش هنا وتعيش يما وعيش نول شرف إني أخدم جزمتك. أنا ياما ناس فرقوني يما وكنت وحدك عزوتي، وما كانش حد يشيل همومي ويجري يمسح دمعتي، ما لقيتش غيرك في الحياة بيديني حنية وأمان. أنا أمي مجموعة بشر سندي وحبيبتي وصحبتي. لو هحكي عنك أقول بفخر أنا ابن أمي ومنها، ما اكبرش أبدا على القمر واكبر على الناس كلها. أنا وطي على إيدك وأبوس أعلى وأزيد قيمة ومقام، وتشوف لي كل الناس كبير وأفضل صغير عندها، تطبخ لي أكلة ما أحبهاش وفي كل مرة بتتصدم ازاي يا واد ما تحبهاش، تبدوق اكيد هتحبها. عن كل مرة اسهر واغيب ما تنامش غير وانا في المكان، عن احلى واحدة في كل شيء والبركة في البيت والزمان، ما احكيش لحد ولا تكشف ولا سر يطلع غير لها، وبحبها وبقول لها ان انتي وسط الخوف امان. ان كان في طبعي شيء جميل فامي اللي ربتني بأدب، وان كان في طبعي شيء وحش فالدنيا واصحاب السبب، اشهد لها ولا قصرت ولا خدت منها الا الاصول، ويدوم وجودها في الحياه وخطوه رجولها على العتب. سالوني عن مين ادبك؟ قلت لهم امي وصبرها. طب مين سبب انك تمام؟ قلت لهم امي وقربها. طب مين معاك وقت المحن ولا يوم يسيبك مهما صار؟ قلت لهم امي في وسط ليلي كانت بتخلق لي النهار. يا لهو ياما على الزمن لو كنت مش موجودة فيه، ويدوم عليكي ضحكتك وحنانك اللي أنا بقوى بيه، تتضايقي من سهري وحياتي وتروحي تشكيني لخالاتي وتكلميهم بالساعات عن وصفة البيض والبنيه، وتعيشي حلوة وتفرحي يا قلب كل ما شيل هموم كان يجي ويشيل مطرحها. وكبرت يما وزي ما انتي ما بتناميش غير لما نام، وبتاخدي بالك من هدومي ومن طريقتي في الكلام، بتكبريني قصاد صحابك وانت عارفه ابنك عبيط، والكل يبقى عليا نار اما انت بس برد وسلام. فتحت عيني وانت حن الناس عليا، انا امي كانت بتغيب تغيب وتجيب سعاده وهي جايه. لو هوصف امي في كلمتين وانا عارف ان ده مش كفايه، فاقول لهم الست دي عمرها ما سابت ايديا. الله وعجب. الله حرام عليك، شاف كيف تبكي يعني انت يعني انا بحكي نطلع من الحلقه يعني بتشيت انا اعتقد انه لازم سمعت يا جماعه لازم يكون في فاصل لازم اكو فاصل على لازم فاصل لازم فاصل